السلام عليكم شباب، شلونكم، شو اخباركم؟ وياكم احمد اي ار. فيديو جديد اليوم راح نشوف مقاطع تيك توك وراح نقلدها، نحاول نقلدها بماينك. اخر حلقة تقريبا جابت 1,000,000 مشاهدة، فشكرا من القلب. اليوم جبت 10 مقاطع، ان شاء الله نلحق نسويهن كلهن. قبل لا نبدي الفيديو خلي like واشترك بالقناة. اول فيديو نقول بسم الله. خلينا نشوف شنو سوى. جاب anvil، جاب سيف netherite. okay، هاي الحركة شايفها قبل بس ما مجربها، ذكرتها. yep ذكرتها هاي الحركة، ما ادري شايفها قبل، ما ادري سويتها المهم okay، نجيب dirt stack نفس ما هو موجود، نجيب anvil. okay هذا ال anvil، نجيب نفس سيف netherite. راح اسوي نفس ما هو بالفيديو، okay ما راح اسوي شيء يعني مختلف. okay نجيب ال anvil نخليه بالارض، okay وخلينا نذب هاي. okay انطيت الروحي XP. okay خلينا هسه نترس هاي. okay وراح نجي نغير الاسم، نكتب ونقول let's go. والله خلينا نشوف هسه، حتى جاب diamond. ركزوا وياي. جايب شو يسمونه anvil، دمها كلش قليل، راح تتكسر. راح اجربها مرة ثانية. okay واني survival. okay ونسوي هيجي ونحط هذا هنا. okay ونترس هذا، نظل لحد ما دقيقة خلينا نرجع اسمه. okay 1، okay 2، 15. ها؟ مستحيل تصير هاي. مستحيل تصير. البوابة ممكن تصير بس العالم ما، بس خل اجربها، ما خسران شيء، ما ادري صار فضول، مع انه هي مستحيل تصير بس okay نجرب، ما خسرانين شيء. نصنع عنا بوابة مالت ال Nether عادية ونحط هنا نشغلها. هالمرة شنو راح نخلي السلايم بهذا الشكل. هسه اذا نكسر تتكسر وبعد ما تشتغل مرة ثانية. يعني هذا اللي سوى ال map شو يقول، يعني ايش بيها الناس؟ هاك تتكسر. فهمت يا ابو ال map شنو؟ ايش قلت انا؟ ابو الفيديو قلت، ابو ال map. ان شاء الله الفيديوهات اللي عندي يصيرن، ما ادري عندي احساس انه ولا فيديو راح يصير عندي. المهم خلينا نجرب هذا الفيديو نشوف شنو. Breaking Minecraft. Okay سوى حفرة 3 في 3. Okay هاي الحركة مو بالفيديو اللي راح سويتها، انا شايف هاي الحركة قبل، والله ما ادري اشك انه انا هاي الحركة مسويها قبل. نسوي لنا حفرة 3 في 3. حلو، نحط هذا بهالشكل ونحط هذني البوابات هنا بهالشكل، يعني اللي ما يعرف يفتح بوابة End. Okay ونحط هنا تك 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 تك، ونحط تك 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 تك. حتى يا رب يا رب هذا الفيديو يصير. لا لا هذا هم يصير. اللي جاب لي الفيديوهات. ايش يحس؟ ها؟ ان شاء الله تصير، ما هي ما اتوقع تصير. okay نقول ان شاء الله. okay نسوي بوابه مال Nether. okay easy، نسوي بهاي الطريقة هيجي هيجي هيجي. دقيقة، هو ما حطها بهالشكل، حطها بهالشكل. okay قول ان شاء الله تنجح، مع انه ما اتوقع تنجح، بس نقول ان شاء الله تنجح. okay نسوي بهذا الشكل. يلا بسم الله. ركزوا وياي، ركزوا، شوفوا راح اسوي لكم فيديو تيك توكي حلو وجميل. باعوا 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 باعوا. ركزوا ركزوا ركزوا. تك تك. okay كسر هاي. تك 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 تك. أنا ما لي علاقة، فيديو تيك توكي اللي مو فيديو تيك توكي. خلينا نشوف هذا. What? اوه تبقى الماي معلقة. عجبتني، بس اقول ان شاء الله تصير. ماينكرافت وينها؟ ما ادري والله، متحمس. معقولة تصير؟ دقيقة. okay اول شغله سواها حط ال slab، حط ال pearl، وحط شنو حط هنا؟ حط الصندوق، وحط glass، وحط فوق ال glass. 1 2 3 4 5. يعني هسه اذا امشي راح اصعد. يعني هسه اذا هاي اعيدها مرة ثانية هنا، واحط الجرس هنا بهالشكل. okay بس احط هذا هيك، واحط ال glass هنا، واحط 1 2 3 4 5. راح اصعد فوق بعد. What؟ Okay سويت شباب ارتفاع. تخيلوا احنا هسه اذا واحد عنده بيت ويريد يصعد هيك ارتفاع، الدرج راح يكون بعيد لهنا يوصل، بس لا الدرج صار اقل المساحة مالته. بس شوفوا الصعود، يا الهي حتى سريع سريع، ماكو هيك. دقيقة لازم تصعد بالنص. What؟ شو هال glitch؟ اول شغله نحفر هنا اثنين، نحفر اثنين هنا، ونحط هذني اثنين، ونجي وها نحتاج minecart. Okay وها ونحتاج سرير، اصلا عندنا نحط السرير هنا، نحط هذا هنا. Okay ونسوي الدنيا ليل. Okay معقولة يشتغل؟ Okay لازم. Okay ينجح حد الان، ما نجح حد الان، ما نجح. حد الان ما نجح. اوه، نمت بالقاع. والله كنت شاك، قلت ما معقولة ينجح، ما اتوقع ينجح، بس نجح نجح. واخيرا اكثر من شغله wow، شيء خرافي. okay، okay، هاي مشكوك بيها. 3 4. يعني نصعد نمشي لي 4 ونروح 4. okay، ومنها نمشي فد 3. تمام تمام، ان شاء الله ان شاء الله تنجح. بس دقيقة نكمل الفيديو، كيف شي. okay، ويا ما تي تنفجر انشمرت، بس هذا ماينكرافت موبايل، احتمال ما تشتغل. what، تحولت. okay، نجربه ونشوف. خلينا نفلش هاي اللي ما لها ام فائدة. شيلها شيلها شيلها، خلينا نستغل هاي البوابة. okay، بس المشكلة انه لازم تكون هنا ونشغل البوابة. بس اريد اتاكد من شغله وحده، اذا احط هاي راح تدفعها صح؟ حلو، هذا اللي اريده. فنحط هنا وحده، okay، ونجي نسوي بهاي الطريقة. بس قبل ما اشغله لازم شباب هاي كلهن نرجحن على ابطأ. بسم الله، يلا دفع ادفع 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 ادفع. okay، هاي خليتها سريعة، البقية كلها بطيئات ما عدا هاي طبعا، كلهم بطيئات. يلا نشغل ونقول بسم الله. يلا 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 يلا, يلا. هو السؤال هاي اذا تنفجر راح تدنل ولا؟ okay، راح احط هذني، اريد اكون سريع. okay، نحط هنا بعد وحده. okay، يلا شغل شغل. ماكو what. water، دقيقة، شنو اكو شيء غريب صار؟ اول مرة اشوفه بماينكرافت. اكيد كذب، اكيد مستحيل يصير. okay، هذا اذا نخليه جوا الماي ونعبيه ماي يتعبى. هل راح يصير؟ يصير لبالي لو ما يصير؟ يتعبى ماي وهو بداخل الماي. لا what، لا لا ضبطني شلون؟ دقيقة نحط ماي لافا، لا تحول obsidian please. اخر فيديو ويانا اليوم، والله الفيديو شوية صار طويل. okay، مو مشكلة، تدللون. okay، جايب اثنين شو يسمونه هذا ال shulker box و okay ماكو شيء جديد. اوه، قاعد يحركه. لا والله الا اسويها، والله ما ادري صراحة، ما اعرف، بس متحمس اذا اشوفها. دقيقة نحط هنا shulker وهنا shulker، او لا ال shulker يصير فوق صح؟ والله ما ادري. دقيقة نحط هذا بهذا الشكل، okay، ونحط هنا ونصعد نحط هنا هذا وحده، تمام، ونحط هاي جوا هنا بهالمكان. yep، بالضبط بالضبط نفس الفيديو بالضبط. okay، بدأت تطيح، نشغل هاي ونشغل هاي. okay، لا لا لا، ليش تفلشت؟ دقيقة، احتمالية المسافة بعيدة. okay، مو مشكلة، نرجع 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 نرجع. okay، نسوي هيك بهالشكل، نفتحها. يلا يلا يلا، لا ده تصير، بس ليش دا تتفلش؟ ليش دا تتفلش؟ دا تجي صح. ده تجي صح والله مثل ما بالفيديو. okay، راح احاول ادفعها زايد، وهنا همين. okay، هسه عدله، انتظرها تنزل بدون ما اكسرها. هي اصلا تنزل بسرعه. okay، خليها تنزل، خليها تنزل براحتها، ما راح اسوي اي مشكله. هي دا تنزل على كيف. لا.